أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعذب المنافقين ويعذب المنافقين ويعذب المنافقين والمنافقات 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 والمشركين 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 والمشركات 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 ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ظانين بالله ظانين بالله ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة عليهم دائرة سوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم.